ايه ده؟ انت معاك برشام يا حاج؟ طيب يا حاج، وعامل لي نفسك شريف وما بتغشش؟ ماشي. يا استاذ يا استاذ، الحاج معاه برشام. برشام؟ الله يخرب بيتك يا حاج. يا نهار اسود، ده الاستاذ جاي. انا شكلي كده هعمل زي العفريت. يا لهوي، ايه ده؟ ده الحاج جري. طيب يا حاج، انت التاني صعب. ساقط. ايه ده؟ ده بابا جري. الواد ده شكله مستفز من ساعة ما دخل اللجنة دي. انت يا طلع عادل اللي في جيبك. الله يخرب بيتك يا استاذ. بتقول ايه؟ بقول ايه؟ ابدا يا استاذ. ايه ده؟ الله يخرب بيتك يا رانج. طيب. ساقط. ايه العيال دي؟ العيلة كلها طلعت بتغش. خد يا استاذ انا خلصت.